السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ مزيان. المهم رجعت معكم نفس الروتين اللي كنت كندير لكم شحال هادي. عندي هذا الموديل دابا وبغيت نشاركو معكم ديال العقيق، موديل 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 البنات، خدام بالعقيق، راندا بالعقيق، مخدومة بالراندا والعقيق، ماشي غير مركبين الخدمة البنات، الخدمة كاع ما راكبه، خدمتها بالبره. هانتوما البنات غنوريكم الطريس هو الاول. بالنسبة لهاد الطريس راه بريوه ومخدومه بالعقيق، وبالنسبة لهادي راها العقيق مخدوم حتى هويا بالبرا البنات. هانتوما كيفاش جات. وفي جنيبات ديال الخدمة درت ليها الطريس هذا، هانتوما تشوفوا بحال هكا الموديل جا هكا جا. هانتوما البنات هذا هو القب، طيحناه بحال هكا. شفتوا؟ بغيت نشارك معكم هذه الخدمة. وبالنسبة للملاقيه حتى هي درنا فيها ثنائية، هانتوما تشوفوا، شفتوا ثنائية، شفتوا كيفاش؟ هانتوما البنات هذه الثنائية. بالنسبة للكمام حتى هما غادي نوريكم كيفاش جاو الكمام. هذا الموديل جا بحال هكا، هانتوما كنتمنى يعجبكم هذا الموديل، تاخذوا فكرة اللي بغات دير شي لبيسه حتى هي كذلك. وبالنسبة للفتيحات حتى همايا، الفتيحات حتى همايا جاو زوينين، ها نتوما كتشوفوا، ها هما الفتيحات حتى هما درنا ليهم الراندا. وبالنسبة للهبطه حتى هي، الهبطه حتى هي درنا ليها الراندا. والموديل جا هكا، هذا هو الموديل ديال الراندا، العقيق في الكحل وفيه هذا البوردو، هذا الزواق ديالو هو البوردو. هانتوما كتشوفوا هذه هي القسمة ديال قسمه الجلابه. مهم هذا هو الموديل بغيت نشاركو معكم. وهذا الشكل الثاني البنات هو هذا الشكل ديال الجلابه بحال هكا جا، هانتوما شفتي، هانتوما الكميمات البنات كيفاش جاو، حتى هما كذلك مخدومين بالبريوه. عفوا سمحوا لي دورت الكاميرا. هانتوما حتى هما مخدومين البنات، مخدومين بالبريوه ودايرين فيهم العقيق، وحده في الكحل وحده في البوردو بحال هكا باش يجيو نجيو ملاصقين مع الجلابه ومع حتى الحصيرة اللي مخدومة بالعقيق حتى هي هكاك. واخا هذه ماشي حصيره حيت حنا درنا فيها ثلاثة الامواج ديال العقيق. هانتوما شفتوا الامواج كيفاش جاو. هانتوما البنات نتمنى يعجبكم هذا الشكل ديال هذا الموديل اللي خدمت بالعقيق حتى هوايا. وغادي نصايب معكم القب ديال الجلابه، ها هو. بحال هكا شفتوا، حطيت ليها المانكا راسها، شفتوها. ايوا هذا هو الموديل البنات، حاولت نشارك معكم هذا الموديل هذا. شوفوا من بعيد راه الصراحة غزال، وفي الكحل كيجي راقي البنات، كيجي غزال غزال غزال. حتى القب ملي طاح بحال هكا جا الخدمة ديالو زوينة بالبريوه والعقيق، بريوه والعقيق البنات. هانتوما تنصور لكم نفس الموديل هنا وهنا. هانتوما كنتمنى يعجبكم هاد الموديل هذا وتزيدوا تشجعوني، حيت راه خصكم فيها العكس، ما كنصورش انايا، داكشي علاش حاولوا تشجعوني باش نبقى نحط لكم الفيديوهات ان شاء الله، ونحطوا الجديد كذلك على الخدمة وعلى بزاف د الحوايج اللي زوينين. كنتمنى لكم التوفيق البنات كاملين، نتمنى لكم التشجيع. ما تنسوش اللي تفرج الفيديو ما تنسوش ابوناو عندنا في القناة ديالنا وتوليو من العائلة ديالنا، ومرحبا بكم معنا. اللي بغات شي موديل مرحبا بها حتى هي كذلك. جميع الموديلات كنخدموهم صراحة زوينين. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. هذا هو الموديل اللي بغيت نشارك معكم، اني شاركته معكم هذا النهار. كنتمنى لكم التوفيق. غادي نحط لكم الفيديو بعد قليل ان شاء الله. وغادي نتفرجوا فيه. كنتمنى التوفيق لجميع البنات ان شاء الله، وبسلام عليكم.